مش تعمريه بال galon، non، بهذا بعد يعطيك la main في الخدمه، ما يخليش الخدمة تاعك تعويج ولا الخدمة تاعك القطيفه تجبد le galon، non، déjà انت او لاصق شوي، معناها يعطيك la main. اذا نوصلوا هنا وين كاين la fente، le mixage تاع les galons كيفاه يدير، وهذه الطريقة السهلة والاحترافية اللي تخدمي بها le galon marocain تاعك ويجيك بطريقة ولا أروع. تخسي عليه شوية colle في الوسط تاعك فقط، في الوسط تاعو فقط. علاه في الوسط؟ ما تحطيش منه ومنه، parce que l'aiguille كي تلقى ال colle ما تمشيش ليك، d'accord، تولي ليك مشكلة في l'aiguille، من بعد تولي c'est-à-dire الابره تاع la machine تاعك ما تمشيش. Bon، وريت لكم الجهة. ناخدو طراسن وغناخدو السفيفه، غادي نخدمو اول حاجة في الثوب ثم الجنب ديال السفيفه والطراسن بحال هكا ناخدو.